تبارك الله على الحباب العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مساء الخير عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، صحة جيدة ان شاء الله. وكي درتو يا البنات، يا صحاباتي، يا هلياتي، يا الكبيدات ديالي، صحاباتي اللي في الخاص وصحاباتي اللي في الواتساب وصحاباتي اللي في اللايفات وصحاباتي اللي في اليوتيوب، كنسلم عليكم كاملين وكندير لكم احلى واحلى واغلى dédicace كاملين. الكبيدات ديالي، مواح عليكم ويديها الشيح والريح حتى عندكم والطيح بالزهور والروايح وباش ما تمنيتو يا العزازات الغاليات. ومبروك علينا يا العزازات ديالي يا الروا، مبروك علينا الشتا. الشتا صبات البارح، اش غنقول لكم البنات، واحد الشتا البارح، واحد الشتا تبارك الله ما شاء الله ما وقفاتش. والله يا الكبيده ديالي ما واقفه. ايوا قلت ليها شربات الدنيا، شرب شجر، تغسلوا القلوب ديال الناس. لا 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 لا، ما كنظنش القلوب ديال البشر كيتغسلوا، وكلشي تغسل، تغسلوا الحيوطه، تغسل الشجر، تغسلوا الحيوانات، الا القلوب ديال البشر. تقولوش ليا كيتغسلوا بالشتا، ها والله ما كيتغسلوا الا جاتهم شي ضربه ديال القضيه. تقولوش ليا البشر الا ما تحدوش ليه ما كيتغسلش. ايوا المهم الكبيدات ديالي، فيديو جديد، روتين جديد، ما نطولش عليكم المقدمة يا الحباباتي يا صحاباتي. كلوا القناريه راها فتية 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 ولديده يا البنات. ها نتوما نسيت ما جبت الحامضه البنات، جبت البنات، جبت هاد القناريه من البارح. وها نتوما خواتاتي كنقي فيها البنات، ولكن عرفتو صغيرة، ها تبارك الله ما شاء الله كنقيسها كتمشي. القناريه ديال هاد العام خاصة، ماشي تقولوا شارفه ولا، كلها صغيرة، كلها تبارك الله وكطيبه البنات. ديروها حتى مع كسكسو تجي زوينة، مع طعام وحق مولانا الا كتجي لذيذة. ايوا هانتوما البنات، مشيت البارح جبت تاني الدجاج، خفت لا يجيني شي حد، ما عيطوا ليا تاني شي ضياف. ايوا هاد الايام البنات، ولكن واقيلا غدا نقدروا يجيو عين مالين الدار، الله اعلم. المهم قالوا لي نقدروا ندوزو نقدروا ما ندوزوش، ما تيقناش البنات. جبت غير واحد الفروج هنايا نشرملو، اما الاخرين راني دخلتهم في الفريغو عاوتاني. ايوا هانتوما الكبيدات ديالي. ايوا قلت غنحيد عليها هاد القناريه رطبه رطبه، ندير لها الحامض نصايبها. شوفوا البنات كتجيب الحيمه زوينة، درنا داك النهار بالحيمه ودرنا في طاجين، ما سلقناها ما حتى شي حاجة. ها الحبيبة، ها الكبده، ها مروه، عرفت بنيتي اش بغات مسكينه، شي حد كيصوني عليا. شكرا لكم البنات على التعاليق ديالكم، شكرا لكم على الحضور ديالكم في اللايفات، شكرا لكم على الاشتراك ديالكم في القناة، شكرا على الناس اللي كيبغيوني وكيحبوني وكيموتوا عليا، حتى انا كنموت عليكم، واللي كيخافوا عليا واللي كيجاوبوا على الناس اللي كيكتبوا تعاليق السلبية. شكرا البنات، شكرا لفاتي اللي كتعيط لي مسكينه كتقول لي حياة فتحي الله، حياة مسكينه الله يعطي يخلي ليها وليداتها ويخلي ليها ما عز عليها. حياة خدمي، حياة ديري فيديو ما حطيتيش، مسكينه كتراقبني كثر من اختي والله العظيم. في واحد فاتين الا زعما واخا شتا عييت 60 سنة ما عندها لا قناة لا والو، وكهز ليا الهم كثر مني، ولكن مسكينه هي اللي حاسه بيا وهي اللي عارفه اش كيتقال في ظهري. هذاك الشيء علاش قالت لي راني شفتهم حياة اش كيديروا عليك، راني شفتهم الحبيبة، قالت لي كيموتوا من جهتك، قالت لي وبالاخص شي وحدينات شي وحدينات شي وحدينات الجامدات هما حيات، قالت لي الجامدات هما حيات ومنافقات، الله يبعدهم علينا، الله يبعد علينا خوتي العزاز بعرب وبوزقندر وكحل الراس، الله يبعد علينا بنادم المنافق والحاس الكابا، الله يبعد علينا وعليكم شر الخلق ولاد الحرام وبنات الحرام. هادو هما اللي خطيرة اللي كيحفروا، اللي كيقتلوا ويمشيو معاك في الجنازة ويبكيو معاك ويعزيو معاك، هادو هما علاش تخاف. ولكن نكذب عليكم انا ما بقى عندي حتى شي واحد في بالي ولا في خاطر، صافي حطيت كلشي وسلمت امري لله. ان البشر المروك ما عنده ما يدير لك، بنادم كيدير راسو راه معاك. ولكن هو كيطعنك في ظهرك وكيهضر فيك، كيغدر فيك، كينافق فيك. زعما شنو كتعني هذيك؟ انت مخور وانا مخور؟ شنو زعما انت شنو كتحسبي راسك؟ ولكن ملي كيعيقوا به الناس صافي. سمحوا لي على الهضرة هادي، والله الا بنادم الا زعما كيحسب راسو زعما شي حاجة، كيبغيو يستحمروا بنادم. هادو هما الاصدقاء ديال السوء. انا الاصدقاء ديال السوء ما عندي ما ندير بهم، الصديقات الغدارات ما عندي ما ندير بهم، الصحابات الغدارات ما عندي ما ندير بهم، الصحابات المحسادات المغيارات ما عندي ما ندير بهم. الا صاحبتي غدير نديرها بحال قلبي وديرني بحال قلبها مرحبا، والا كان بنادم يشوفني غير على وديت المصلحة ولا على وديت هادي وهادي، انا ما عندي ما ندير به. داك الانسان انا ما ديك الساعة انا ما كنعتبروش صافي. الا كانت غير على وديت المصلحة ما كاين شي، ما كاين شي، ما كاين شي. الرويج للبنات والمتابعات ديالي خليونا صافي، عيينا بالهضره والمشاكل. وحق مولانا يا البنات الا هادشي كيعي، اللي نديروه اليوم نعاودوه غدا، اللي نديروه اليوم نعاودوه غدا. وتحياتي للناس برشيده، ونسيتكم الناس برشيد وحفيظه واختي امينه، تحياتي لكم العزازات. عندي واحد الجويجات، واحد جوج حجيلات ما بين سطات وبرشيد. تحياتي الناس ورزازات، الناس ورزازات والناس الصحراء اكثر. تحياتي لكم كاملين، الله يعمر هذا. تحياتي الناس اختي حفيظة، حفيظة وحفيظه من الكبار. ايوا فين كامينه؟ شتك لبتي هاد الايام، قولي اش كاين فيها، واش كا ولا ما كاش؟ شتك تحدات لك الصورة هاد الايام. سميتك امينه اختي، ايوا الله يفاجئ عليك الحبيبة، الله يديرك اللي فيها الخير، والله يسمعك اخبار الخير ان شاء الله فيما قريب اختي الحبيبة. الله يقضي غرضك، الله يفرحك باش ما تمنيتي. دعواتكم مع الانسانة اختي امينه، واحد الانسانة اللي هي ظريفة وعزيزه وغاليه، الناس اللي قلوبهم زينة. ها البنات الا فتية. نشحرها يا البنات، نغسلها حتى تولي تشعل. ما عرفت كي تدير ليها امي كنزه تصايب، عرفتي امي كنزه كتغلبها تبارك الله وكترققها، كدير لها واحد التصايب البنات. انا راه كاع كنضرب وكندوز امي كنزه كتصايب ليها، ما عرفتش انا كندير لها البنات. هادي اللي فيها الكلف ما تنقطعش. هادي شوية راه بانت ليا اللي جبت النهار ديال ديك النهار كانت فتية وزوينه. هادي اللي لقيتو قاصح شوية ما كنديروش. البنات داك التراب، ولكن ماشي مشكل، عي كتغسل تيولى التراب كله كيتحيد كلشي، حتى حاجة ما كتبقى. هانتوما العزازات والغاليات، حتى حاجة ما كتبقى. فيه البخوش، ما عرفتنيش فيها البخوش البنات، هي فيها البخوش. عيب عليا اللي لا قليق اللي ما لا قسيق. صافي، هادشي اللي كندير انا، اللي هي حاجة طرية وبنينه ولذيذه خليها. ويلي البخوش كيتجا يا البنات فيها، ما عرفت ديك ديال البرد. ويلي ويلي، انا دابا خصني نغسلها بالحامض والملحه كلشي، ما تبقى فيها حتى شي حاجة. دابا هاد البخوشات ديالها كيخلعوني يا البنات والله. خصني نقول فوقاش نسالي نوض نلوح باباهم في الطارم. تبارك الله قدا قداش فيها عرام ديال الخرشف. ما عرفتش هاد العام صدق ليهم ولا ما نعرف، ماشي زعما بحال الاعوام الفايته كنا تنشريو قدا كنخرجوا منها شوية. ولا قمينوا البنات بالبلدي، فهمتوا؟ لا قمينو بالبلدي، ملقم بالبلدي، بالخرشف البلدي تبارك الله. القناريه كيقولوا في مكناس القناريه، حنا في الشلوح كنقولوا الخرشف، كنقولوا تايا لا سنتيني شاخ كسخت شنديه وشاخت شنديه كسخت شنديه زقت بحير. ايوا هادو كيقولوا في هنايا القناريه، القناريه في مكناس، جوايه فاس مكناس القناريه. حنا الخرشف الخرشف الخرشف، عاوتاني الشلوح الخرشف تايا تايا تا بلدي. ايوا ها من نوار، ها من الناقي يحمى ها من الناقي زراب وزيرة غنجا. الجلسة البنات اللهم الحيده، حتى هي كتبغي الوقت، كتبغي تكوني مساليه. الا كنتي ما كنتيش مساليه والله لا لقيتيها، كتبقاي من هادي لهادي تتلوى. اللهم الحبيبة ديالي ندوز عليها بيت في استقربق، نزرب عليها استقربل. وها نتوما استقربق استقربق. صافي صلاة على النبي. بقى غير هاد القاع هذا ندوز عليه وهاد القلب. صافي ونوض نغسلها وندير لها الحامضه البنات، نديرها تا تنشف، ندير ليها الحامض. ما يمكنش انا نديرها في ميكا ولا بلا ما نوض نشرب لها الدجاجة البنات، نحك ليها الثومه وندير ليها الزعفران حتى هي. ايوا ما تعرفاش تشرب من الغدا ان شاء الله الا جا شي حد. يلا نتغلب تاني على الغدا ولا العشاء ولا قسم الله. حنا دابا عي مسيرين ماشي مخيرين. خلاتها نعيمه. ديالي شحال زوينة دار البنات تاكلها. بقى في الميكا يكحل عنده واحد القلب واعر. انا بغيت ما عرفت فين وصلت معكم في هذا الفيديو، بقيت جالسة صافي واستحليت. نوض اخواتاتي نجيب الحبيبة ديال السطل. قولي لي جمعي فيها حياة القزم كامل، كلشي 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 تلحس، كلشي كلشي مشى السطل كلشي. دابا راني كنلعب الكره مع داك البخوش البنات اللي تيكون هنا، خصني نلوحو في السطل ما نبقيش يبقى ليا هنا فوق. داكشي علاش خصني نجيب ليه الشيته. نخليكم معايا كبيدات البنات نمشيو فين. ويلي ويلي الفيديو طويل. الله يا ربي فين على ما رتبتيش. هما العزازات الغاليات، عندنا واحد الفروج ان شاء الله غادي نشرملوه قدامكم الكبيدات ديالي. هانتوما كما قلت لكم نهرس ليه الضليعات على بركة الله. عيطات ليا اختي غدا قلت لها نقدر ندوزي والله ما نشرملو يا البنات، بعدا يكون عي واجد. هما الكبيدات ديالي عمرو الصدر طحنت لي كلشي يا البنات، الحامض المصير العطريه كلشي طحنتها في الهاشوار. هانتوما جات البنات على من الزينات شرموله على حقها والطريقة. ملي كنشرمهم لهم البنات هكا فتيجيو البنات شي هو منهم. هانتوما طحنت القزبر المعدنوس كلشي كلشي كلشي، القزبر مطحون درتو، السمن غنشرب له البنات كيصبح مدغمر ديال بصح. هانتوما الكبيدات ديالي، نتوما مالين الخير. نعمرو دابا الجنيبات الفروج، نعمرو ليه الجياب. ما كنديرش البنات الزعفران اللي كان ملون، كندير غير الخرقوم البلدي صافي. عرفتوا يا البنات دابا راه الدجاجة محلولة، نعمرها البنات من الداخل. عرفتوا العطريه جات داخله واحد الريحة، واحد الريحة د العطريه البنات من شهيتكم. ها انتم عرفتوا كتاكلي فيه كتلقاو التشرموله عامر لداخل، ماشي هانتوما كتلقاو عامر. ديك الساعة بغيتو تعمروه بالشعريه الصينية عمروه بغيتو. قلت لكم انا ما كنكتفش الفرارجه البنات، ما كنعقد ما والو. ها كنهرس ليه الضليعات، كنجمع ليه الرجيلات صافي، كطيبوه واقف ما كيحتاجش كاع الخيط، ما تيتشتت ما والو، كيبقى مجموع البنات. هانتوما غير تخالفوا ليه الرجيلات، ما تخافوش البنات. خليوه يشرب التشرموله. دابا هذا غنخليوه تشرمولته هكا، غندير ليه السلوفان فيه كلشي حتى الغدا في الصباح ان شاء الله، نشوفوا بانو ما بانوش ديك الساعة عاد ندخلو للفريغو. دابا غنخليه تشرمولته هكا يشرب مزيان بدغميرته كلشي. عرفتوا راه الدغميره تقريبا غادي تغطيه من الفوق البنات. نتمنى هذا غدا يطيب. عرفتي ان الحلاوة ديالو هو غدا يطيب، الا دخل الفريغو ما تتبقاش عنده بو حلاوة، ما تتبقاش عنده بو بنه. انا تنتمنى غدا يطيب. الا جا تبارك الله غيجي بنين ولذيذ البنات. كتشعلي عليه، كتقطعي البصله صافي، كيجي اخوتي وخواتاتي ناضي كناضي. نتوما العزازات الخرشف نقيته ودرت له الحامض اللي نقيت معكم دابا، هو هذاك جاي اختي وخواتاتي على بزيناتو. الفروج تشرمولتو ها هو تبارك الله ما شاء الله تغميرته. غنخليه هكا يا البنات، ندير له السلوفان ونخليه حتى الصباح ان شاء الله يبات هكا. ملي كيبات مشرمل واو كيجي لا يعلى عليه، كيجي واحد le goût فيه خطير ومطير. ايوا هذا ما كان البنات، وهذا هو la vidéo ديالي. كنتمنى يعجبكم الكويتات ديالي وتنال الاعجاب ديالكم. ما تنساش لي اختي واحد ال like، الله يسهل امرك. ضربنا تماره، ضربنا على هذا الفيديو، عيش شجعي وديري ال like وال partage، علوحي القناة فين ما جا partager العزيزة الغالية. ايوا الخرشفه البنات حتى هو راه نقيته مزيان ودرت ليه الحامض على حقه وطريقه البنات. والله هذا هو la vidéo ديالي ديال هاد النهار، شاركت معكم الكبيدات ديالي. كنتمنى يعجبكم الزينات يا الدبدوبات يا الكبدبدات ديالي. هانتوما ما تستغناوش عليا خواتاتي ب les likes، ما تهاونوش ب les likes، راه القناة طايحة والمشاهدة طايحة وانتم كتزيدوا لينا والبنات. وشجعونا شوية، كلشي طايح. ايوا زيدوا سيدنا بن عباس خلا هذاك، شجعوا شوية، هزونا الجلايل شوية، هزونا شوية الفوق الفوق، راه حنا صافي طايحين الارض بلا بيكم، راه ما كاين والو، ما عرفت فين كتغبروا. ايوا يا البنات ما شهيتكم، كنشم وكنعاود نشم، كنشم ونعاود نشم ونقول ما شميت. نتوما ماليات الخير، ما غاديش نتفضل قدامكم البنات، ولكن كتبقى تشربوله تشربوله الصراحة شي حاجة كتبقى زوينة الطغامر والله. ايوا هذا ما كان الفيديو ديالي، الله يعطيكم العز والنصر ويعطيكم ما تمنيتو. ما تنساوش لي خواتاتي les likes، الله يسهل امركم. هذا هو la vidéo ديالي ديال هذا النهار، كنتمنى يعجبكم على الخرشف هاد الدجاج صافي. هادشي اللي درت البنات في هذا النهار، الروتين ديالي هذا النهار. bye bye عليكم.